السلام عليكم. في الفيديو ده مش هنتكلم عن الجزء اللطيف في البرمجة، مش هنتكلم عن الهابي باس ولا عن انك تبعت ريكوست ويرجع لك ريسبونس والدنيا تبقى جميلة. النهارده هنتكلم عن اللحظة اللي التطبيق فيها بيتضرب، النت يقطع، السيرفر يهنج، او الاي بي اي تتأخر، او الريكوست نفسه يموت في النص. الفكرة مش اننا نبني تطبيق مثالي ما بيغلطش، ده مش واقعي. الفكرة اننا نبني تطبيق يعرف يفشل من غير ما ينهار، وده بالظبط الفرق بين تطبيق شغال في الديمو وتطبيق ينفع يعيش في العالم الحقيقي. اكبر كذبة في البرمجة الحديثة هي ان الشبكة موثوقة. كلنا بنتعامل مع الريكوست كأنه رايح في طريق مستقيم من التطبيق للسيرفر، والسيرفر يرد علينا عادي. بس الحقيقة ان الشبكة مش شارع فاضي، الشبكة مليانة راوتس، لود بالانسز، فاير وولز، سيرفرز، ومليون نقطة ممكن يحصل عندها تأخير او فشل. الريكوست ممكن يطلع من جهاز المستخدم بس ما يوصلش اصلا، ويمكن يوصل للسيرفر بس الريسبونس يموت وهو راجع. ممكن العملية تتم فعلا بس التطبيق ما يعرفش. عشان كده أول عملية لازم تتغير هي ما نفترضش إن الشبكة شغالة، افترض إنها ممكن تخونك في أي لحظة. الحل الأول هنا اسمه exponential back off. بدل ما أعيد الطلب فورا بعد الفشل، أستنى شوية. أول مرة أستنى ثانية، لو فشل تاني أستنى ثانيتين، بعدها 4 ثواني، بعدها 8 ثواني. الفكرة بسيطة، كل ما الفشل يتكرر أنا أبطأ أكتر، مش كسلا لكن حماية للنظام. أنا بدي السيرفر مساحة يتنفس ويقلل استهلاك شبكة المستخدم وبطاريته، ويمنع التطبيق من إنه يتحول لمصدر ضغط. فكر فيها كأنك بتخبط على باب حد نايم، لو مردش مش منطقي تفضل تخبط عليه كل نص ثانية. استنى وسيبه ياخد فرصة يفتح. بس حتى اكسبوتنشال باك اوف لوحده مش كفاية. تخيل عندك 100,000 مستخدم فاتحين التطبيق، السيرفر وقع لحظة، كل الأجهزة اتبرمجت إنها تعمل ريتراي بعد ثانيتين بالظبط. طب ايه اللي هيحصل؟ بعد ثانيتين السيرفر هيتضرب ب100,000 ريكوست في نفس اللحظة تقريبا، وده اسمه ساندرينج هيرد. القطيع كله بيتحرك مع بعض وبيعمل موجة ضغط واحدة ضخمة. فبدل ما الريتراي يساعده على التعافي، يبقى هو نفسه يسبب الانهيار التاني. المشكلة هنا مش فكرة إعادة المحاولة، المشكلة إن كل العملاء بيحاولوا في نفس الثانية. الحل هنا اسمه جيتر، يعني أضيف عشوائية بسيطة على وقت إعادة المحاولة. بدل ما كل الأجهزة تستنى ثانيتين بالظبط، ممكن أخلي واحد مثلا يستنى 1.8 من 10 ثانية، واحد 2.1 من 10، 1 2 و4 وهكذا. الفرق بسيط في الكود لكنه ضخم في التأثير، لأنك بدل ما تبعت موجة واحدة مدمرة للسيرفر، توزع الضغط على فترة زمنية أطول، وده بيخلي السيرفر يقدر يتعامل مع الطلبات تدريجيا بدل ما ياخد ضربة واحدة. في الأنظمة الكبيرة العشوائية مش فوضى، أحيانا العشوائية هي اللي بتصنع الاستقرار. دلوقتي ندخل على واحدة من أخطر المناطق، الدفع والعمليات الحساسة. تخيل مستخدم بيعمل تشيك اوت، الريكوست وصل للسيرفر والفلوس اتخصمت فعلا، لكن قبل ما الريسبونس يرجع للتطبيق النت قطع. من وجهة نظر التطبيق العملية فشلت فهيعمل ريتراي، ولو السيرفر تعامل مع الريتراي كأنه عمل عملية جديدة، المستخدم ممكن يتخصم منه مرتين. هنا بيظهر مفهوم اسمه ايدومبتنسي. الفكرة ان نفس الطلب بنفس المفتاح لازم ينتج نفس التأثير مرة واحدة فقط. بنرسل ايدومبتنسي كي مع العمليات الحساسة، فلو السيرفر شاف نفس المفتاح تاني يفهم ان دي اعادة محاولة لنفس العملية مش عملية جديدة. وده الفرق بين نظام امن ونظام ممكن يعمل كارثة مالية بسبب تايم اوت بسيط. في اوقات السيرفر ما بيكونش بطيء، بس بيكون فعليا في حالة انهيار، وكل ريكوست جديد بتبعتله بتزود المشكلة. هنا بنستخدم باترن اسمه كريكويت بريكر. الفكرة شبه العداد اللي عندنا في البيت، لما يحصل حمل زايد عليه العداد بيفصل، مش عشان يعطلك لكن عشان يحمي النظام من احتراق كامل. في التطبيقات لما نسبة الفشل تزيد عن حد معين نوقف إرسال الطلبات مؤقتا، بدل ما نفضل نكلم سيرفر تعبان. التطبيق يرجع ايرور سريع محليا ويعرض فول باك يو اي محترم. ده بيحمي السيرفر وبيحمي المستخدم من الانتظار، وبيحمي التجربة من انها تتحول الى شاشات ميتة. الكريكويت بريكر غالبا بيشتغل بثلاث حالات. اول حالة كلوزد، وده الوضع الطبيعي، الطلبات رايحة جاية وكل حاجة شغالة. تاني حالة اوبن، ولما نسبة الفشل تعدي حد معين الدايرة تفتح، يعني التطبيق يبطل يبعت ريكوست للخدمة دي مؤقتا، يرجع ايرور سريع او يعرض بيانات متكيشة او واجهة بديلة. تالت حالة هاف اوبن، بعد فترة تهدئة التطبيق يبعت ريكوست واحدة بس كتجربة. لو نجحت الدايرة تقفل ونرجع طبيعي، طب لو فشلت نفتح الدايرة تاني ونكمل حماية. الميزة هنا انك مش انك بتتصرف بعصبية، انت بتدي للنظام فرصة يتعافى لكن بحذر وباختبار واضح. المستخدم مش بيحكم على تطبيقك بالارقام اللي عندك في الداشبورد، هو بيحكم بالاحساس. هل التطبيق سريع؟ هل بيتفاعل معايا؟ ولا كل حاجة فيه مستنية السيرفر؟ الطريقة القديمة المستخدم بيدوس لايك، نطلع سبينر، نستنى السيرفر وبعدها نلون القلب. دي تجربة بطيئة ومملة. الطريقة الأذكى هي الأوبتيمستيك يو اي،
اول ما المستخدم يدوس لايك لون القلب هيتلون فورا. احنا بنفترض هنا ان العمليه تنجح، لان غالبا معظم العمليات فعلا بتنجح. وفي الخلفيه بنبعت الريكوست. لو نجح خلاص تمام. طب لو فشل بنعمل رول باك ونرجع الحاله القديمه ونظهر رساله محترمه. كده التطبيق بيحسسك انه سريع وذكي، لكن في نفس الوقت جاهز للفشل. نيجي لواحده من اقوى الاسلحه في تطبيقات الويب الحديثه، السيرفيس وركر. تقدر تتخيله كأنه بروكسي صغير شغال داخل المتصفح، واقف بين التطبيقات وبين الشبكة، ويقدر يعترض ريكويستس ويرجع داتا من الكاش، أو يقرر يروح للشبكة. وده اللي بيخلي تطبيقات الويب تقرب جدا من تجربة تطبيقات الموبايل. واحدة من أشهر الاستراتيجيات هنا اسمها ستيل وايل ريفاليديت. يعني ايه؟ يعني عرض للمستخدم نسخة قديمة متخزنة في الكاش فورا عشان التطبيق يبان سريع. طب وفي الخلفية انا بعمل ايه؟ في الخلفية انا بروح اجيب النسخة الجديدة من السيرفر واحدث الكاش المرة الجاية. المستخدم هنا كسب سرعة وانت كسبت تجربة اهدى واذكى. الاقوى من الكاش ان المستخدم يقدر يعمل اكشن وهو اوفلاين، مثلا يكتب رسالة او يبعت فورم او يسجل عملية معينة، بدل ما التطبيق يقول له مفيش نت وخلاص. نقدر نخزن العملية دي محليا. غالبا بنخزنها في اندكس الدي بي، وبمجرد ما الشبكة ترجع السيرفيس وركر يصحى ويبعت العملية في الخلفية. والمميز ان ده ممكن يحصل حتى لو المستخدم قفل الصفحة. التجربة هنا بتبان ذكية، كأن التطبيق فاهم ان المستخدم عنده نية يعمل حاجة ومستني اللحظة المناسبة عشان ينفذها. وده بالظبط الفرق بين تطبيق بيشتغل بس لما النت ممتاز وتطبيق مصمم للعالم الحقيقي. كل اللي قلناه بيتلخص في مبدأ واحد مهم جدا، هو اسمه graceful degradation. يعني لما جزء من السيستم يقع التطبيق ما يتحولش لخردة. لو السي اس اس ما حملتش المحتوى يفضل مقروء. لو الجافا سكريبت تعطل الفورم يفضل شغاله بطريقه اساسيه. لو الاي بي اي الصور واقع اعرض بليس هولدر محترم بدل ما تسيب فراغ او شاشه مرعبه. الفكره مش ان كل حاجه تفضل مثاليه طول الوقت، الفكره ان تجربه تضعف بشياكه بدل ما تنهار بعنف. وده من اهم علامات النضج في اي منتج تقني، لان المستخدم مش محتاج يعرف كل حاجه حصلت جوه السيستم، هو محتاج يحس ان المنتج لسه ماسك نفسه. الحلو ان كل الكلام ده مش نظري بس، ومش لازم تبني كل حاجه من الصفر. في الفرونت اند ادوات زي تاني ستاك كويري بتساعدك جدا في اداره السيرفر ستيت، بتديك كاشنج وريترايز وريفيتشنج وتحكم افضل في حاله البيانات. لكن الادوات دي مش كفايه لوحدها، ولازم تكون تراقب تطبيقات في الواقع. هنا تظهر ادوات زي سنتري او لوج روكيت عشان يساعدك تعرف الاخطاء بتحصل فين. لوج روكيت بيساعدك تشوف المستخدم عمل ايه قبل ما المشكله اصلا. لانك لو ما بتراقبش التطبيق فانت مش بتدير نظام، انت بتخمن. والسيستم المحترف لازم يتشاف وهو بيفشل مش بس وهو شغال. في النهاية مفيش سيستم مثالي، واي حد يقولك النظام بتاعه عمره ما هيفشل غالبا ما اختبرش النظام بكفاية. الفرق الحقيقي من بين سيستم بيفشل وسيستم ما بيفشلش، كل الانظمة بتفشل. الفرق بين سيستم بيفشل وبعنف وسيستم بيفشل بتحكم. سيستم هش اول مشكلة تكسر التجربة كلها. سيستم متماسك بيمتص الصدمة، بيعرف بديل، ويحمي السيرفر وبيحافظ على ثقة المستخدم. وده هو المستوى اللي لازم نفكر بيه لما نبني منتجات حقيقية، مش مجرد كود بيرجع ريسبونس، لكن تجربة كاملة عارفة تتعامل مع الفشل. لو هتاخد حاجة واحدة من الفيديو ده خليك فاكر الجملة دي: الفشل هيحصل، الانهيار اختيار. استخدم ريتراي بذكاء، استخدم باك اوف وجيتر، احمي العمليات الحساسة بايدمبوتنسي، استخدم كريكويت بريكر لما النظام يتعب، وخلي تجربة المستخدم تفضل محترمة حتى وقت المشاكل. وهنا وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، ما تنساش اللايك وسبسكرايب. انا امين محمد وده كودينج ويز امين. سلام.